اللهم صل على بسم الله الله أكبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا شکر کی دعا پڑھیں گے. بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد. بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد. بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد. اگلی دعا پڑھیں. اللہم انی اعوذ بک من قادر الاخلاق والاعمال. اللہم انی اعوذ بک من سوء ومن الأذى وسعادة ومن صاحب الجنة حسوء دار مقام ابراہیم جہاں ہم نے نماز میں پڑھے جانے والا درود ابراہیمی پڑھا ہے. یہ دروازہ ملتزم. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. لا حول ولا قوة لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك